ريحون، إذا في إثبات ريحون. بكرة نازلين نشحت، نازل اشحت بيي. بحق لي ما انزل اصلا، ما تعرفي شو بحق لي وشو ما بحق لي. قلت لي طالع على الضيعة تعيد معي، ليه ما جيت؟ ليه ما جيت؟ شاطرين بس يسبوا بعضهم على التلفزيونات كرمال قصص بلا طعمة، والأمات اللي محروق قلبها على أولادها عمرها ما ترجع. ردي لي ابني يا عذراء. كيف بدي احكي معه يعني؟ كيف بدي اقول له اني بحبه؟ يعني يا تعالى بدنا نضل نبكي يعني؟ ما انت حدا واحد، ما صار لها 20 سنة القصة. طيب ولو خلص. همي انه بيي مفقود وما قدرت اعمل له شيء. لك هون المعطلة تعيين على اعتصام اليوم قدام المجلس. صار بكره الاعتصامات، بيجي على بالي ما اروح، بس بخاف ما اكون عم بعمل وش بيتي تجاه خيي. ما فيكم مثل النسوان، الرجال مفقودين ناطرين العفة وناطرين. إذا رجع أنا شو بعمل؟ غرت؟ لا، ليش بدي أغار من حدا مش موجود يعني؟ بس عبالي أعرف وينه، طيب ولا ميت؟ يقولوا لنا بقى حقنا.